الحاجة اللي ليها نبض بس ملهاش قلب؟ حيوان. ليه نبض بس ملهوش قلب. تلاقيه كل شوية بينبض دم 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 دم. صح. هو البورس اللي هو ده القلب في ديله باين، بس ايه عنده قلب. ايوه ما هو ليه ايوه عنده. البورصة قلبه في ديله. ايوه لما بنضربه ديله بيتقطع بيموت، فهو قلبه في ديله اكيد. يعني ايه ايه الحاجة اللي ليها نبض بس ملهاش قلب؟ انا قلت البورس قالت لي غلط. يا الحيوان مش لازم تقول ايه هو الحيوان. حيوان. ايه هو الحيوان؟ ما هو بص شغلانه سوداء بقى. يا عم شوف اي حيوان عنده جيب. عنده ايه؟ جيب كلب. جيب. يعني ايه جيب؟ مش فاهم. يعني ايه عنده كيف؟ مش عارف هو اللي قال لي والله. بيسالوني من بره. حاجه انت عندك جيب. حاجه بتنبض بس ما عندهاش قلب. القلب نفسه ما هو بينبض بس ما عندوش قلب.